وحيدة. okay okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم رضوان، واليوم فيديو جديد راح العب معكم بأقدم server SkyWars ب Minecraft الموبايل اللي هو server Lifepod. بهذا ال server اخوان اللي بيتابعوا Minecraft من زمان بيعرفوا قديش في سيرفرات او مابات قديمة راح تمر علينا. فخلينا نشوف الاداء كيف راح يكون. ادائي بالكمبيوتر شوي تعبان، فبدكم تمشوها يا اخوان اذا بلعنا يعني. okay حلوين. حط لي هذا هون. okay اوف nice، والله nice يدروع. okay هون فكرت حالي طحت والله. وين وين الاخ؟ الو الو الو، لا لا بالله لا لا والله يا اني ماني شايف. وين كان؟ والله انه كان بيشيلني. okay حلوين، والله يا اني كنت بنشال شيء لابو كلب يا رضوان. okay هذا راح على النص. لا لا الو الو، hack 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 hack. اقسم شوف في تطويرات بيطلع لنا. طلع هيك. okay nice، sharpness 2 و sharpness 1 حتى. okay معليش. okay خليني نبشع هاد. okay طيح GG. لا شو سمعت صوت شنو انفجر كأنه. okay nice. okay nice، وصلنا للحبة هاي. هي بتذكر يمكن ما كان فيها صناديق على حد علمي. okay بس اخذ كل شي بالنص المشكلة يا ليل، حتى اثنين ليكو. okay بدنا اكل، بدنا شي، ما في شي والله. والله شكلي رح ابلع، ما في اكل ما في شي. okay ليك دروعه المشكلة. اما عاد لا يا كلب. okay خلي شيل هذا. okay وين الناس؟ مشكلة نسيان المابات شوي، ف بدي يعني شوي لا انه اوه انتبه. طيب بس اهيل شوي وبجيك يا صديق. تعال. اما جلدني والله. اوف دنيا ليل. شنو هاي؟ عادي اعتقد. تعال. يلا طير طير. شكرا على المي كمان، ما راح انسالك اياها، شغلة قوية. في واحد بالنص شكله. okay صناديق النص كلها. okay ناكل. ابلع يا صديق ابلع. okay خلينا نطلع شوي بس. okay اجاني واحد، اجاني واحد. طيب افترارة، طيب افترارة، ابلع. okay طيب nice لهلا. وضعي صراحة لوز اللوز. في واحد هنيك، تعال الله يساعدك. لا ملقلق، انا ملقلق ولا هو؟ هو ملقلق، بس لا لا هذا لازم اخاف منه. GG. okay انا والله الو. والله بال bow انا تعبان يا اخوان، ف حيبش ولا ما حيبش؟ okay بش، ابلع ابلع، لسه انا وياه بس. ف ابلع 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 ابلع، والله يا اني طقطقت عليه craft. ف ما بعرف اذا لسه في ناس تلعب هذا ال server. okay ما في صندوق، شفتوا علي؟ okay اكتبوا لي تحت بالتعليقات شو تقييمكم لل server يا اخوان، لان احنا راح نقيم ال server كمان، عرفتوا؟ هذا شيء مهم، تكتبوا لي انتو اذا في حدا لسه بيلعب هذا ال server او شيء، عرفتوا علي؟ خلينا نروح على النص يا صديق. هون ما في صندوق لنا. لا والله طلع في. okay هذا الاخ قوي ستيفي، ستيف صل على النبي. ابلع ستيفي، ستيفي والله اني حزنان عليك يا ستيفي. okay قبل شوي كنا عم نلعب هذا ال server. okay تعال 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 تعال. okay طيب افترارة ستيفي، اسف سحبت على هداك وجيت على ستيفي، بس بدي kill. وينه هاد؟ مشكلة عنده دروع انا ما عندي. okay تعال تعال تعال. okay تعال، لا ابلع يا ساتر. لا بالله بالله لا حدا يتارجتني. okay خلي، شكرا. والله هذا الاخ ما مخلي شيء، ما مخلي شيء يا اخوان. في okay هاي في واحد هون، واعتقد في واحد اجا. okay ابلع ابلع ابلع، هي هي هذا بلع. خلينا نهيل، خلي شوي نلعب معاه. ستيف ابلع، ستيف ابلع، ابلع يا ستيف. okay في فوق صناديق شيء؟ ما في صح؟ في ثلاث لاعبين هلا ستيف شايفينه نحن، عرفتوا؟ فعرفانين وينه. اما الثاني، الثاني وينه؟ ستيف وين صرت كمان؟ انت شفتت؟ اما لا والله في هي واحد اجا. طف دروعه. لا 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 لقلقت، لا بالله لا. ابلع GG، ابلع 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 ابلع. على المتابعة يا اخوان، شكرا لكم على الدعم، اتمنى يكون عجبكم هذا ال server، واكتبوا لي تحت بالتعليقات اذا متذكرين هذا ال server. وبس كان معكم رضوان، سلام عليكم.